الحمد لله. السلام عليكم. اليوم نحن ن répondre لكم على les questions ديالكم. Eh oui، خونا شمسو، وين لاحق في المستوى الدراسي؟ ولا مازلت تقرا؟ واش راك تقرا؟ مانيش نقرا، ولاحق technicien supérieur en maintenance informatique، un diplôme اللي ماني داير به والو. علاش ما تشاركش في افلام دراما؟ Parce que الدراما تاع الجزائر c'est هكذا. سعاد، سعاد، وين راه كوب العصير ديالي؟ واش هو رايك في الغناء تاع الواي واي؟ وانت تسمعوا ولا لا؟ لا لا لا، ما نحبوش. معليش تقول اسمي انا وخويا في la vidéo؟ رابح نادين. رابح نادين، ولا نقول زعما كي تمشي الفيديو نقولها في الوسط. OK. سلام DZ Joker, je suis maman et pourtant je suis fan depuis les vidéos sur Amazon. J'aimerais savoir, est-ce que le personnage de صحاب الرجلة existe vraiment dans votre entourage؟ Oui madame, beaucoup existence dans l'entourage. شحال تلبس في رجلك؟ 42، 42. رابح نادين، شحال تحب تجيب دراري كي تزوج؟ Bon، انا حايب entre واحد ولا 14، ما باليش. Le groupe موس et فرشيطة، عجبني كي قلت موس et فرشيطة، موس وفرشيطة، était top، j'ai adoré، chante-moi un petit extrait. انا يا نضرب بالموس وانت يا تطلع في الكوس، حليم التاقة مكسرة، جمال plafonné علي البيطون، جمال واحد اخر البارفان. هذه هي. La date de naissance ديالك؟ Le 23 افريل. ما تنساوش ديروا les cadeaux او قريب. رابح نادين، واش من logiciel مليح المونتاج؟ ارجو ان تساعدني وشكرا. Logiciel اللي مليح ال montage c'est Adobe Premiere، هذا هو ال meilleur في ال montage، donc téléchargez ولا شريه. Pourquoi vous êtes trop cool؟ باف، حبيت ندير هذيك زعما تاع شعري lisse وقريب جرحت يديا parce que شعري حرش. Oui. منين جبت ال double فوقيره؟ فوقيره؟ وجه البراءة، وجه صحاب رجله، وجه البراءة. وهادي deuxième فوقيره تاع صحاب رجله، لازم تشنف ال maximum شريكي. ويتهلا، déjà كوسوستني. احسن لاعب في المنتخب الجزائري بالنسبة لك؟ اريد جواب. اسلام سليماني ورياض محرز، mais سليماني بدا هنا وراح، donc سليماني شابو. رابح نادين، قول خبشت خشمي خمس خبشات en pleine vitesse. OK، خبشت خشمي خمس خبشات، c'est bon. Quelle activité quotidienne préfères-tu؟ Ben, je préfère une activité assez intéressante qui est basée sur la forme physique et c'est رقاد. Oui، نرقد. كاش نهار كحلت في طفلة؟ وإذا كحلت واش فطرت؟ وإذا ما كحلتش اشطح قبائلي. يا شمسو، واش ت supporter في الجزائر وفي اوروبا؟ في اوروبا جوفنتوس، وفي الجزائر رابح نادين. Coucou شمسو، انا je veux connaître c'est quoi les caractéristiques de la femme de ta vie. Ben, c'est des caractéristiques positives. Caractéristiques bien. وشنو هي الموهبة ال deuxième تاعك؟ الموهبة ال deuxième تاعي هي بطبيعة الحال الغناء. Hello, it's me. I used to yesterday to be. It's such a distance. C'est bon، coupé. سلام يا خو، جوزت l'armée ولا كي حالتي؟ Eh ben، ما جوزتش l'armée ومانيش راح نجوزها، عطاوني الكارطه parce que درت broche هنايا، هاي لك هنا ضربه complète كسرت لي هاد العظمة، درت broche ومن هذيك الضربة ديت الكارطه. علاه DZ Joker؟ DZ c'est دزاير، Joker in English، Joker is someone who make people laugh، who's oui، شغل جوكر معناتها واحد يحب يضحك الناس ويضحك، c'est ça. Oui. Est-ce que t'es marié؟ Bon، اني خاطب، حطيت لي يد شغل. الو، ها، est-ce que t'es marié؟ Oui, je suis marié. Très marié. Pourquoi les magasins ouverts 24 sur 24 ont-ils des serrures? Parce que le monde est petit. Quelle est ta plus grande fierté? Ma plus grande fierté, c'est ma mère. يما ربي يشدها لي. رابح نادين، انت مشجع تاع اليوفي على بالي، غني لي الغنية تاعهم نشوفوا الى صح ولا made in China. خسر عليك. Storia di un grande amore, bianco che abbraccia il nero. لو استلميندو فيلوسي. يا صعيبة. تقدر تقول ناس فلاوي برك. سفلاوي يو عندي signal ما كان ليه تجيبو. كيفاش جاتك idée باش درت ton premier podcast؟ في 2011 اورغانيزاو عفسه هكذا في théâtre national، وصاحبي امين زميت كان هو حاكمها، قال لي علاش ما ديرش عفسه. Donc انا كتبت et en fin de compte ما ندارتش. Donc انا كان عندي هذاك ال texte وكانت انترنت هنا، donc واش درت انا؟ حكمت هذاك ال texte درتو وحدي ب la voix برك ودرتو في انترنت، et من تماك انطلقت الحكايه. رابح نادين، يا خو انت تزطل. هاد la question راهي hors la loi. انا ما نزطل، ما نتكيف، ما نشم، ما ندير والو. 26 سنه وانا صاحي. ما تفكرنيش déjà. انت هو DZ Joker؟ لا انا الشاب جلطي هاي، وتحماولي في بوشاوي. Je suis fier normal. حبيت انا نكبر معاك. À part ça, ça va. PES ولا فيفا؟ فيفا خير بزاف، réaliste. كتاب قريتو عجبك وشنو هو؟ قريت كتاب très intéressant، d'ailleurs نكونسييكم باش تقراوه تاني. C'est كتاب قراءة تاع السنة الرابعة ابتدائي، المهم surtout دراسة الوسط الضفدع. تعرف تغني؟ باينة، merci. Oui سمعنا شوية من صوتك. Bailando este miércoles se las bailando. C'est bon، انا حبست tout contre الفن. Quel est ton acteur américain préféré et pourquoi? Matt LeBlanc, Joey تاع Friends. How you doing? Pourquoi? Parce que انتيك. Est-ce que راح تعرض 1 million de fans في عرسك؟ وكيفاش؟ Oui نهارتكم، بصح العرس نديروه في 5 juillet وكل واحد يجيب الحلوه ديالو معاه، parce que sinon تستقبلي بزاف. لو كان اصبروا دقيقه، وهنايا تلقى ال tricot beau ديالي، يعني اللي يحب يبان في الفيديو من المقبل هو يخرج وانا ندخل. ها حبيت تبان يا خويا هاك، ها c'est bon اتهنى. لو كان جوز في الفيديو نحفف قرعه، يبان شريكي. لو كان ما تحففش قرعه نبارطاجي ال compte ديالك ونقول لهم ابلوكيوه وسينياليوه ويروح لك ال compte. Merci، عندك يومين باش تبعث لي تحفيفتك قرعه. Merci c'est bon تدخل. رابح نادين، trophée تاع 100,000 abonnés يوتيوب عطاوهولك؟ Oui. سلام شمسو، تقدر تعتزل يوتيوب على جال بودكاست ما نجحش ولا la plupart tes fans ما عجبهمش؟ لا ما عندها حتى معنى تعتزل شريك على عفسه هكذا، لازم تطيح وتنوض، تطيح وتنوض، تطيح وتنوض، تطيح وتنوض. واش هي الماده اللي كنت تكرهها؟ Physique، parce que انا ما فهمتش علاش نحسب زعما خيط ودايرين له بوله من تحت ويهبط، وانا نحسب له شحال الزاويه ومن c'est pas mon truc ça. فرضا تكون رئيس، الحاجه الرئيسيه اللي تبدلها في الجزائر واش؟ نبدل رئيس، نبدل روحي. حبيت نسقسيك على عاشور العاشر، كاين الموسم الثاني ولا ما كانش؟ نقول لكم malheureusement هذا العام ما يكونش عاشور العاشر، mais بالك العام الجاي ان شاء الله تكون deuxième saison. الله غالب. لا أريد سؤال، أريد فقط الظهور في الفيديو، وتحية من المغرب وبالخصوص من مشجع رجاوي. ودابا راك بنت في الفيديو، وتحية ناس المغرب. دابا بيداوي بيداوي رجاوي وداد، وحنا ما علينا إلا السلم. ايوا. Quel est ton plat algérien préféré et ton fruit préféré؟ دولمة فلفل وتشخشوخة و fruit بخسيس. رابح نادين، Your favorite place in Algeria? My favorite place in Algeria is my city, Bab El Oued city. That's it, man. Ayo, man, that's the door of the Oued. That's it. I love this place. Love the people of باب الواد. القناة تاعك تاع يوتيوب تجارية، يعني راك تدخل منها شوية ولا والو؟ والله العظيم غير ماني ندخل منها دراهم يا خويا. ها هذا واش حبيت، ما انت يا قوسطوك كي ما ندخلش انا دراهم. ها هاك ربحت بصحتك. جيت نكومونتي بانت لي كيما اللي يدير concours على poste مشاركين 3000 واحد، باينة ما فيهاش. Bon ريدفان كوكا حبيبي، لازم تغاردي espoir parce que راك هنا كاين 14000 commentaires وانت ياك خرجت واحد منهم، donc faut garder espoir شريكي. Mais concours sûr ما يخرج اسمك. في la fin تاع la vidéo واش تحب تقول؟ نحب نقول لكم يعطيكم الصحة بزاف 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 بزاف. رابح نادين، وسمحوا لي ثاني ما قدرتش ريبوندي على كاع les questions parce que بوزيتو اكثر من 14000 questions، الله يبارك يعطيكم الصحة. Et كاين حاجة très importante لازم نقولها لكم ثاني، c'est que يا ناس خافوا ربي، خافوا ربي وابونيو في la chaîne يوتيوب ديالي. ها هاي اللي كاين هنا، كليكي وغير هنا، هذا ما كان شغل clique برك، هذا ما كان. Et le 23 افريل ان شاء الله l'anniversaire ديالي، donc ديروا لي cadeau من دوك كليكيو، وانا le 23 نبروميكم فيديو شابه بزاف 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 على l'anniversaire في الجزائر. Oui ها هيا كليكي واش خسرت. تشاو ويو يو، بارطاجيونا الفيديو maximum، partagez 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 ويو. رابح نادين.